ها انتم كبيدات ديالي، والله العظيم الا عييت صراحه، والله عييت. اش غنقول لكم، نهار جاز عليا كحال هذا النهار، والله العظيم الا كحال، الحمد لله وصافي. لان ملي كتكون بالك ماشيه لشي حاجه وما كتز. السلام عليكم مشاهدين ديالنا، صباح الخير عليكم. كي صبحتوا؟ كنتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير وباحوال جيده. واليوم اختكم كريمه جلست حيتاش عندي شغل ضروري، جبرتوني باش نمشي للموقع commissariat هنايا ديال المسنانه، كاينه في ديال درادب، ياك ديال درادب هذه. هذيك اللي كنا مشينا مره اخرى. آه. لا، هذيك حدا مرقاله. المهم انا عملت شهاده السكنه ديالي وديال محمد ياسين، ايوا دابا عاد جابهم لي مقدم، ودابا جبرتوني كنتسنى غير بادي عاد تلبس عليها ولا العواود باش عاد نمشيو نعدلو ندفع، خصني نعدل la carte على حساب الدار هادي. ايوا صافي، بشحال وانا نجري على هاد الوراقي، والله العظيم الا بشحال كنجريو عليهم. جيب هادي عدل هادي، عليكم السلام، جيب هادي عدل هادي المشاهدين، تماره وصافي. المهم الحمد لله عاد جابوا لي مقدم، دابا جبرتوني عاد نمشي. ايوا وفي يد الله، حنا والزهر ديالنا، واش غيعملوا لنا البصمات اليوم ولا غيقولوا لنا عاوتاني سيروا تنغدا. نتوما كتعرفوا المغرب ديالنا حتى حاجه ما هي كيعدلوها في بلاصتها. وهنايا الصراحه الجار ديالي مسكين، الجار ديالي الله يجازيه بخير، قايم بالواجب، كيسقيها لي وتبارك الله غزاله رجعت للجريده. واخا ما كانوش المشاهدين ومريضات غير في الفراش، الله العظيم المسكين دائما كيسقيها لي، وما ديوش على الصداع ديال الطقطيق. وهنايا هما بداو كيبنيو اللي خصهم يشريو les appartements. هنايا هاد الجهه هادي اللي حدايا راه بداو غيبنيوها ان شاء الله يا ربي، راه كيوجدوا باش يبنيوها، بناو لا الصورة فاينه. ايوا هادشي اللي كاين كبيدات، ويلا تمشيو معنا غنفطروا في الزنقه ان شاء الله، ويلا معنا. هانتوما الاخوان، كاين شي معارض هما باقي كيركبوش باش يزولوا. ايوا اش نقول لكم اخوتي، جبرتونا يلاه باقي ما سالينا. المهم واحد تسخسيخه هذا النهار، تسخسخنا الصراحه بالله بديك la carte. المهم اش نقول لكم، محمد ياسين دفعت له وانا باقا، وانا اللي مهمه باقا، ومحمد ياسين دغيا ما يسر الله في la carte ديالو، وانا باقي خصني، قال لك خصني نجيب طلقه وخصني نجيب الورقه د الموضه، حيت جديتي وحده وقالوا لي ضروري خصك وحده اخرى. المهم تسخسيخه، مشيت من الدار جوج نوبات ورجعت، وباقي دابا خاصني نطلع حتى الدار ديالنا عند با باش يشوف لي ديك الورقه الطلقه، حيتاش الوراق اي حاجه عند با انا كيخبع علي با. ايوا دابا انا غنعيط له باش يوجدها لي باش عاوتاني نرجع. وحاش واش ندركو اليوم بديع؟ لا ندركو نمشيو عند باك ونهاودو. voilà. تما. تمارة. رجعنا عنده. المهم الاجواء غزاله هنا، انا نشارك معكم الاجواء صراحه بالله غزاله، بغات البحر. عرفتي شحال ما جلست هذه جلسه من الصيفيه يا المشاهد، طالعات. هانتوما معنا. ها هو كان. هنا دخلنا نوايس كيكي. كيكي. لا شنو هي؟ ال سي واي كيكي. دخلنا لواحد الدويره اي كندورو هايدا ديما شريت نزه. ايوا صافي دويرين، انا قلت لكم ضربنا دوره تما في اي وايس كيكي. ايوا دابا ماشيين باسيون مرجان. كنجيبو النهار، خرجنا بنادم كيستغل النهار مع الشميشه تبارك الله. وبالحق هذا الكرسي عذبني صراحه، معذبه. شنقول لكم يا المشاهدين، واحد العادة ما شافي انا مشاو الرجلين ديالي كيطيحوا لي منه كيطرطقوا. الحمد لله وصافي. هذه كتعمل 629. شو هاد الطبيلات من الدجاج؟ الطابله خاصها تاكل عليها. تا ما خصنيش انا، خليني في الصينية بارك عليا. ها انتم كبدات ديالي، والله العظيم الا عييت صراحه، والله عييت. اش غنقول لكم، نهار جاز عليا كحال هذا النهار، والله العظيم الا كحال. الحمد لله وصافي. لان ملي كتكون بالك ماشية شي حاجة وما كتصدقلكش، يعني ما كنتش متوقعه هادشي. يعني كنت عارفه راسي غنمشي غندفع الوريقات ديالي صافي، غنمشي لا غدا غنمشي ندي الشهادة ونمشي نعمل بصمات ونعدل la carte ديالي. صدق لك مشي فما شاك الله، حتى جمعنا الوراقي واللي قال اخر جمعت جمع في الاول جبت، حيت انا la carte عندي على الدار ديالنا، خصني نقلبوا على الدار هادي. المهم الروينه الروينه الروينه. في اخر ساعة مشيت مي وجدت شهادة سكنه وتصاور photocopie la carte كلشي. مي مشيت ندفع كيقولوا لك خصك كاع الصداق، ماشي كاع الصداق، الطلقة ديالك. انا عمري ما كنت كنعرف la carte بان كيطلبوا فيه الطلقة، حتى عرفتها دابا. هو دابا عاوتاني خاصني الطلقة. المشكلة ديالي الطلقة ديالي ضيعتها لي الوالدة ديالي، حيتاش انا الوراقي اي ورقة كتكون عندي في الدار ديالي، ملي طلعت عييت ما كتقلب عليها ما جبراتها شي. عاد على سعدي وعدي عيطت للمحامي اللي كان طلقني من الراجل، عيطت للمحامي وقلت له خايلاه خصني الطلقة. عاد دابا شوفوا يا اختي وجد لي باش ندفع ديك la carte. La carte مرتني هاد la carte، ما عرفتش انا اي حاجة كتعكس، قسما بالله الا اي حاجة كتعكس. الحمد لله وصافي. وانتم شفتوا مريضه وما فيا ربح وهيدا كنوض وش غنعمل، ما عندي ما نعمل. المهم كيف ما كتشوف كنت مشيت للمرجان وقصت نص السوق عاوتاني تسخر. هنايا جبت واحد شوية د الوعويد هيدا المشاهدين، شوية د لينكاس، حتى بلي ما كانت عشاشي، كان يعجبني. المهم تشهيت غير لينكاس وتشهيت الرمان. جبت هنايا 1 كيلو د لينكاس، وهنايا 1 كيلو د 2 كيلو د الخيار. هذا هنايا جبت 2 كيلو د الخيار على حساب الشلاضه، لان خوتي انا دابا تشوفوني عاد تشوفوني ضعفت، حيتاش كنعمل الريجيم. ما بقيتش كناكل الخبز، كناكل الخبز ما بقيتش كناكله، كناكل الطوسطاده في الصباح ديال الشوفان. كناكل الطوسطاده ديال الشوفان في الصباح، كنعمل 2 طوسطادات في الصباح كنسخنهم في بانيني، هادوك اللي كناكل. اما الخبز بصفة نعمل لا في العشاء، لا العشاء كناكل شي حاجة هيدا خفيفة، يعني شي حاجة خفيفة هيدا. الغداء كناكل من المغروفه، ما بقيتش كناكل الخبز مرة. هنايا جبت الرمان 2 كيلو، تشهيت الرمان الصراحة، هذه شحال اللي تشهيتو. وبارح با مشى تسخر من حد الغربية وما جبرش الرمان، قال لي ما جبرتوشي ولا ما بالوشي والله ما نعرف. سالا لي bain douche، عاود جيت هنايا bain douche، هذا شريته من السوق، ماشي ما شريتوش من كافو، شريته من السوق، ما شريتوش من مرجان، شريته زعما من السوق. بصراحة الريحة ديالو مزيونه هذا. وهنايا جبت السدرة الدجاج، جبت واحد 50 درهم السدرة الدجاج، حيتاش انا قلت لكم بقيتي كنطيب المرقه بزاف المراقي وداكشي ما. وهنايا جبت 4 كيلو د الزيتون كحال، و4 كيلو د الزيتون حمار، و4 كيلو د الزيتون ابيض، 4 4 4 جبت من حاجة. نوريكم شنو جبت من كارفور. هنا جبت واحد الخس من كارفور، هذا شريته من كارفور. جبت الخس على حساب الشلاضه، لان ولينا كناكلو الشلايض بزاف. ها هي ديك الطوسطه اللي قلت لكم المشاهدين بالزرع وما عرفت. المهم بالشوفان، فيها الشوفان، بقات لي معجونه بالشوفان. ها هي مزيونه الصراحة. في الصباح كنعمل جويجات كنسخنهم كنفطر بيهم. ها هي جيب جويجات منا باش ما بقاش يمشى يعني ما ضمناش راسي فويا نخرج نمشي للمارجان، لان هذه ما كتبيعش في الحومه، كتباع مارجان ولا كافور ولا المهم هذاك الشيء اللي كتباع فيهم. يعني شريتها، شريت جويجات باش يقولوا لي مده طويله، يعني انا ما نخرجش دابا تيوجد لي الطلقة المحامي عاد نقدر نخرج من الدار. هنا جبت محمد ياسين هذا الحليب، قال لي جيب ماما الحليب هذا لان على حساب الرياضة كيعمل الرياضه. دخلته la salle وجاب هاد الكريمة هادي، باغي يوجد واحد معاكم واحد الكيكه شافها عدلاتها الشاب ديالو خديجه، ايوا قال يوجدها ان شاء الله في الدار. وهنا جبنا هاد الجبن هذا على حساب الدهين، هذا جبناهم على حساب واحد الخيطات الجداد عندي في الدار، وشريت لهم هاد التوابل وهاد البلاستيكه كيجيو في الفرن ان شاء الله. يا ربي دابا نشارك معكم الطريقه. هنايا جبت واحد نص كيلو السكسو ان شاء الله باذن الله نهار الجمعة نعدلو سكسو ان شاء الله يا ربي ولا بقينا بالخيرات. صافي وجبت الزبدة هذه وجبت الحليب، هادشي اللي جبت معايا المشاهدين. وكلشي غالي، اللي اديتي يدك عليها كلشي غالي، كلشي زايد الثمن، كلشي شحال نقول لكم لا اله الا الله محمد رسول الله يا الله. وهنايا خوتي صراحة الله بيجامات ما بقاوش عندي مرة، عندي بيجامات سخونين بزاف، ودابا باقا ما دخلتش ديك البرودة اللي تلبس ديك البيجامات. والصراحة الله انا المشكل اللي عندي البيجامات ملي كيطويو ملي كيجوزو مده طويلة، دابا كيضربوا واحد العامين ولا هذا بحال اللي كيتحبوا ديك التحبيبة، الظهر ديالي كيتصلاح لي. ايوا دابا باش شريت واحد البيجامه هنا ب 140 درهم، رطيطبه يا المشاهدين، الثوب ديالها رطيطبه. ايوا بوست شريت واحد البيجامه بعدا فوزت بيها، ها هي الثوب ديالها مزيون وافيه. المهم سخيتنا الصراحة الله، ماشي باردة ماشي سخونة، المهم الثوب يعني ماشي داك الثوب سخون، وانا اللي عجبني فيها هي رطيطه، هذاك هو المهم عندي. ما عنديش بقيت بلا بيجامات قسما بالله الا ما بقاوليش بيجامات مرة ما كنجبر ما نلبس في الدار. عندي عندي 4 بيجامات سخونين يعني دش تدبر، اما هيدا كاملين ما بقاوليش. صافي وقلت بعدا انا فزت بهاد البيجامه. ودابا المشاهدين غنمشي نبلاصتي الصراحة ونخلي هادشي هايدا محمد ياسين هو يركنو، انا غنمشي نجلس غنبدل عليا دابا نلبس هاد البيجامه، غنمشي نمسح نبدل عليا حويجاتي ونمشي نتسكى لان جنابي كيحرقوني وظهري كيحرق. هادشي اللي كاين.